وأنت العلي الذي فوق العلا رفع، ببطن مكة وسط البيت إذ وضع. أنت حيدرة الغاب الذي أسد البرج السماوي عنه خاسئا رجع. وأنت نقطة باء مع توحدها، بها جميع الذي في الذكر قد جمع. وأنت والحق يا أقضى الأنام، به غدا على الحوض حقا تحشران معا. وأنت باب تعالى شأن حارسه، بغير راحة روح القدس ما قرعا. وأنت زوج ابنة الهادي إلى سنن، من حاد عنها عداه الرشد فانخزعا. وأنت صنو نبي غير شرعته، للأنبياء إله العرش ما شرعا. وأنت من بنداه عز من طمع، وفي جدى من سواه ذل من قنع. وأنت ذو منصل صل ينضنض في غمد كلغد، لمكر الكفر قد بلعا. وأنت ضئضئ مجد في مدى أمد، قد فصل الدهر أوصالا ومن قطعا. وأنت من حمت الإسلام وفرته، ودرعت لبدتاه الدين فادرعا. وأنت من فجع الدين المبين به، ومن بأولاده الإسلام قد فجعا. وأنت الذي يلقى الكتائب، في ثبات جأش له ثهلان قد خضعا. حكمت في الكفر سيفا، لو هويت به يوما على كتد الأفلاك لانخلعا.